ها بن كيران مالو الرئيس وزراء؟ ويا بن كيران بان لي انا راجل طيب ملتزم كيخاف الله، ولكن المشكل اللي كاين مشكل واحد، خاص هادشي اللي قال يبقى فيه، لان ملي قال لك هوايا فرافيش كيفرق، حنا سيدي ضد الفساد، محاربة الفساد، حنا بغينا نديرو هذيك. انا فرحت، انا كمواطن مغربي فرحت، مشيت لحت عليه ورقة بلا هواية، ولكن هادشي الا ما طبقش راه ما غاديش نبقاو في انتخابات جهة حتى ما غيطيحوا شي ورقة، ما بقاش الثقة. واش سنين وشحال من عام هما تيكذبوا علينا. غنصاوبوا لكم الطريق، غنديروا لكم ال terrain، غادي نقادوا لكم هنا، غنصاوبوا لكم الحفاري، وما كاين والو. ولكن هذا ملتزم تاع ربي وبالله، كان كنسيدي حنا راه نحيدوا الفساد، ازمة المواصلات كاينه، ازمة السكن تاهي غادي نصاوبوها، هادشي كيفرق. الصحة تا هو قال الصحة. قال الصحة، وبالذات خصو يهضر على الصحة هي الاولى. علاش الصحة؟ شنو كاين المشكل؟ كاين الصحة. كيفاش؟ وانت ملي كتمشي دابا للسبيطار ديال المخزن كتبغي تدخل، ملي كتمشي للسبيطار كتبغي تدخل، شكون كيتسوق لك؟ حتى واحد ما كيديها. كتمشي خلص ورقة ب 60 درهم، لا ما كاينش الطبيب، والطبيب مالو فين هو الطبيب؟ والطبيب راه سهران، عنده خدمة في الصباح، ناعس كاع ما كاين بعد هذا. ولا راه خدام في clinique privée. وانت يكمل. وانت يجيك تيبوانتي في السبيطار ديال المخزن، انا حاضر اسيدي مع 8:30، كتكون شي عملية urgent في privé في la clinique كيعيطوا عليك، كتبان لي واحد 10000 درهم ديال القلب راه غنربحها. تمشي ديك السرعة اللي كيمشي باش كيخدم عملية ما كيعرفش هذاك القلب كيفاش فتحو كيفاش دار، او كيرجع مع ديك 6 الصباح تيدير ال permission. انا ساليت من السبيطار ديال الحكم، هي ايوا هذاك اللي بغى يدوز فينا هو كيبقى نهار على نهار كيتجمع عباد الله. لا خص مراقبة سيدي تكون في السبيطارات اسيدي، permanence خصنا نديرو 5 ما نديروش 1 ولا نديرو 6 ديال الاطباء. واش انا شي باغي ندوز نخلص 60 درهم بارك داخل مع 9 ما خارجش حتى 2 الليل، احكا راه ما كاينش الطبيب، ما كاينش. هادشي اللي كنعرفو. يديروا الاستشفاء بالمجان، راه كاين المغاربة بزاف ما عندهمش مسكين باش يداوي راسو، راه la plupart ديال الناس كتموت بزاف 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 الناس تيموتوا. هاد المسائل هادو خص تبدا بها هي الاولى، الشيء اللي عطاو OK ويبدا اول حاجة السبيطارات يدور على باباهم. وبعدا راه هو العقل كيعرف بعدا السبيطار ديال موريزكو، راه ليا الوزراء الاولين اللي دازو قبل منه ما كيعرفش هو موريزكو، كيعرف لك اشنو موريزكو؟ clinique الشفاء، كيعرف لك clinique اندر، كيعرف لك clinique ديال المسيرة ديال 7 مليون ليلة. قول لي مشي دخل لموريزكو وشوف عباد الله اللي كتموت، انا مقطع عليه رشاد، انا مقطع عليه ليه، انا ندير ليه السيروم نص ما ونص سيروم، ما كاينش والو. انا هادشي لا السبيطارات ولا خصنا عرفنا شنو كاين، والو. دابا كذاب ما كاينش هادشي. قبل كيران الله يحجبو والله يعاونو.